حبايبنا ابطالنا رجاله تانية ثانوي اجمل واحلى ناس في الدنيا. ايه الاخبار يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبافضل حال. ايه يا حبي؟ بص يا عمنا، عارف جدا ومقدر جدا ان حضرتك داخل على امتحان شهر ابريل ومفيش وقت. احنا طالع عينينا في المراجعات النهائيه سواء لاخواتكم في ثالثه ثانوي، ومراجعاتكم النهائيه اصلا احنا بنجهز ليكم مراجعات نهائيه ما حصلتش في التاريخ كله. فاحنا طالع عينينا حرفيا، ويقوم يطلع علينا من وسط هذا العناء كله، ووسط كمان ان احنا كنا بنخلص لكم المنهج الحمد لله خلصناه يعني. فمن وسط هذا العناء كله يقوم طالع لنا امتحان شهر ابريل من كل المدعكه دي. فيا حبيبي والله ما وقتك، بس يا حبي انا ما اقدرش استغنى عنك. والله على الرغم ان احنا يا جماعه ما بننام، والله ما بننام حرفيا، ولكن انا لازم اكون معاك ولازم اكون في ظهرك. فاطمن يا حبي، احنا طالعين ان شاء الله النهارده باذنك يا رب هنظبط كل حاجه متعلقه بامتحان شهر ابريل ان شاء الله. طيب عايزك مركز معايا جدا ان شاء الله. سيب لي بقى نفسك كده، احنا هنمشي المحاضره ازاي. اول حاجه هيكون عندك باذنك يا رب، باذنك يا رب، اول حاجه هيكون عندنا كلماتنا هنبدا بيها، ثم ان شاء الله باذن الله رب العالمين هيكون عندنا حل على الكلمات. طيب بعد كده هنروح على الجرامر ان شاء الله رب العالمين. سيب لي نفسك، هنحل شويه حل محترمين مهمين جدا، هنظبط كل حاجه. فانا عايزك سايب لي نفسك ان شاء الله رب العالمين، وادعي لنا كده، ادعي لنا، احنا طالع عينينا عشان نعمل لكم مراجعه نهائيه قويه جدا جدا ما حصلتش في مصر كلها. فادعي لنا ربنا يكرمنا ان شاء الله باذنك يا رب. بص حبي، في الاول بنقول اللهم اني نويت ان اسعى فكن يا ربي لي العون، اللهم بارك في الوقت والجهد، اللهم امين يا رب العالمين، اللهم اني اسعى فارزقني يا ربي لذة الوصول، اللهم امين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بص حبي، الملزمه دي فهتلاقيها تحت ان شاء الله، اللينك هيكون بتاعها تحت. طيب في حاجات لازم تكون فيها، خد بالك. اول حاجه البيج بتاعتنا بنزل على تفاصيل مهمه، بنزل على حاجات مهمه، فدي لازم تكون فيها خد بالك. الجروب بتاعنا على الفيسبوك بنزل عليه تلخيصات وشغل مهم جدا ونصايح وحاجات حلوه لازم تكون فيها. قناه الواتساب بقى مش عايز اقول لك، دي فيها يا باشا النكش كله، فلازم تكون فيها برضه. تليجرام بقى مش هوصيك، المهم هتلاقي تحت شويه لينكات كده خش فيها. بص يا عمنا، اول حاجه تعال نبدا مع بعض بالفوكاب بتاعتنا، الكلمات بتاعتنا بتاعه يونت 10. اول حاجه عندي انا عندما يكون شخص موهوب فانا بقول عليه talented. الشخص ده بنقول عليه ان هو skilled. يعني ايه skilled؟ يعني شخص موهوب عنده مهارات. خلاص، لان اصلا الاصل بتاع كلمه talented فهي كلمه talent، يعني ايه؟ معناها موهبه. طيب او skill يعني مهاره، نفس القصه. قال انا عندي حاجه اسمها فن الخزف اللي هي ceramic art. ده فن الخزف موجود في المتاحف والحاجات دي كلها، اسمه ceramic art. حلو. انا عندي بعد كده موعد نهائي اللي هو الديدلاين. من فضلك، من فضلك انت لازم تخلص لي الديزاين ده قبل الديدلاين. الديدلاين ده الموعد النهائي، يعني الميعاد اللي انت بتسلم ده اخر ميعاد بالنسبه لك، وتكون مسلمني البروجكت ده او الديزاين ده او ايا كان بقى. خلاص، فدي حاجه اسمها ديدلاين. عندي بعد كده يشجع او يحفز encourage. انا بشجع. بص خد بالك، يقول لك مثلا ايه، teachers مدرسين بيعملوا ايه؟ بينكارج، بيشجعوا مين؟ ستودنتس، طلاب. طيب انا عندي عكس encourage حاجه اسمها discourage، يعني يحبط. خد بالك منها مهمه، ماشي؟ ولكن encourage بيجي معاها to، discourage بيجي معاها from وفيرب ing. النمو او التطور اللي هو growth. انا عندي الفيرب منها grow يعني ينمو او يزرع برضو او يكبر، خد بالك منها. طيب عندي شديد intense. intense يعني شديد. intense يعني شديد، مهمه جدا وبتيجي خد بالك وهنحل عليها دلوقتي. انا عندي منهك يعني overwhelmed، دي معناها منهك بعد التمرين بعد الحل بعد ايا كان، فما نقول على شخص ان هو overwhelmed يعني هو منهك. طيب بعد كده عندي صبر يعني patience، منها a patient يعني شخص مريض اهوت. بعد كده عندي بسيط يعني simple، ده شخص بسيط جدا. طيب عندي جلسه يعني السيشن، والله بعد السيشن اللي احنا فيها، بعد الجلسه اللي احنا فيها مش عارف هنعمل ايه. خلاص، فالسيشن. وعندي تريننج سيشن يعني جلسه تدريب. مع ذلك يت. خد بالك ان يت دي بتجيلي في زمن البريزنت بيرفكت، بيكون معناها حتى الان، بتجيلي مع الجمله المنفيه او مع السؤال. طيب عندي قال لي ان يت دي ممكن تجيلي كرابط وبيكون معناها لكن. معناها لكن يعني رابط تناقض. يقول لك مثلا ايه، he woke up early، هو صحي بدري yet لكن ما لحقش القطر. فايت هنا بستخدمها كرابط معناه لكن. طيب عندي هنا شديد يعني tough، شديد يعني tough، شديد يعني tough، خد بالك منها. طيب انا عندي مدرب او معلم instructor، الانستراكتور هو امرني امشي على التمارين دي. خلاص، عندي بعد كده مخصص customized. بص يا حبي،
والله المكان ده يعني ما ينفعش في اي مكتب، هو محتاج مكتب يكون معمول بحجم معين وبنظام معين، فالحاجه المعموله مخصوص دي بنسميها كاستمايزد. حلو حلو. طيب عندي رياده الاعمال الانتربرينورشيب، دي رياده الاعمال. خلاص. بعد كده عندي يشعر بنفس الشعور، يعني feel the same، بتحس نفس الشعور، بتفتكر ذكريات معينة أو بتحس شعور معين تاني، هي feel the same. عندي بعد كده capture، بتيجي من معاني كتير جدا، بمعنى يلتقط صورة، دي أول حاجة. طب غير يلتقط صورة، قال لي capture إن هو تأثر أو تخلب، يعني المنظر ده captured us، يعني أثرنا وإن أنت تكابتشر تأثر شخص برضو تقبض عليه، كل دي معاني بتيجي ليها. أعمال يدوية يعني crafting. خلاص. أعمال يدوية يعني crafting. ماشي. عندي بعد كده شخص ممتلئ بالنشاط energetic، يعني شخص نشيط ممتلئ بالنشاط حيوي. طيب عندي انطباع يعني impression. خد بالك الفيرست impression، الانطباع الاول بتاعك ده هو اهم حاجه. منها impress يعني يبهر، impress دي معناها ايه؟ معناها يبهر. انا عندي process يعني عمليه، والعمليه دي بتكون عمليه ذو خطوات، على عكس operation يعني عمليه جراحيه. operation دي معناها عمليه جراحيه. خلاص. انما process دي عمليه ذو خطوات، يعني مثلا اقول لك ايه the learning process، يعني العمليه التعليميه. طيب عندي هنا يتصفح سكرول، بطل بقى سكرول بقى، حرام عليك بقى، تعبتنا، عندك امتحانات يا عم. طيب عندي درس تعليمي tutorial، يعني ايه؟ يعني بص عشان اعرف الحته دي فانا شفت توتوريال على اليوتيوب مثلا يعني. غير مستوي يعني uneven، ده غير مستوي، ودي مهمه وبتيجي كتير قوي. طيب the student او the students، طلاب هنا felt، حسوا ايه؟ after يعني بعد 3 long exams، بعد 3 امتحانات طوال في يوم واحد، الطلاب حسوا ان هم ايه؟ overwhelmed، ده منهكين جدا. طيب intense يعني ايه؟ يعني شديد. confident يعني ايه؟ يعني واثق. encouraged يعني ايه؟ مشجع. طيب بعد كده قال لي سما attendance، سما بتحضر a revision ايه after school، بتحضر ايه للمراجعه بعد المدرسه، فقال لي a revision session يعني جلسه مراجعه session، مش ديدلاين يعني موعد نهائي، ولا patience يعني صبر، ولا growth يعني نمو. هدير studied، هدير درست يا جماعه in the faculty of fine arts، هي درست ايه يا مستر؟ ما هو fine arts يبقى هي درست السيراميك ارت، فن الخزف. الخزف اهو. خلاص. مش بول الطبق اللي هو الوعاء العميق ده، ولا يارد معناها فناء، ولا بريشر يعني ضغط، خد بالك منها مهم قوي، ضغط الهواء، ضغط الغاز، الحاجات دي كلها، وضغط نفسي برضه. حسام هنا had a or an week، حسام حظى باسبوع ايه with too many tests، الاسبوع ده فيه يعني اختبارات كتير جدا. يبقى بص يا مستر، طالما اسبوع فيه اختبارات كتير، هل overwhelmed week يعني اسبوع منهك؟ يعني ايه يا راجل؟ طب اسبوع واثق كونفيدنت غلط، امبرسيف مبهر غلط، انتنس شديد، هو عدى باسبوع شديد. طيب بعد كده قال لي اتس ا ماست، انه لا شيء واجب تو فينيش ان تنهي ذا بروجكت المشروع بيفور ذا، قبل الايه؟ هتنهي المشروع قبل الديدلاين، الميعاد النهائي، لسه قايلك عليه من شويه. طيب بعد كده قال لي اي رودينا، انا رودينا تو تشينج، انها تغير هير ميثود، طريقتها اوف ستادينج في المذاكره as it's exhausting، لانها منهكه. يبقى بص عندي انا، هل ديسكارج احبطت مستر؟ قال لي بيجي معاها فروم وفيرب جي. طب انا بشجع رودينا انها تغير طريقتها في المذاكره لانها منهكه؟ اه. طب انا هنا بتشالنج يعني بتحدى؟ غلط. كوب يعني واكب. طيب هنا ماي تيتشر، المدرس بتاعي او مدرسين هنا have noticed، هم لاحظوا ماي ايه in all subjects، في كل المواد this term، الترم ده، فهم لاحظوا growth يعني نمو او زياده. patience يعني صبر، session يعني جلسه، deadline يعني موعد نهائي. طيب مام الام هنا سيرفيس، بتقدم سوب شوربه in white ceramic، هتبقى ايه؟ white ceramic bowl، يعني في وعاء كده سيراميك ابيض. خلاص. مش سيراميك ارت، هتقدم الشوربه في سيراميك ارت في فن الخزف يا راجل. طيب passengers مسافرين ran out of، نفذ لديهم، ran out of يعني نفذ لديهم. نفذ لديهم ايه؟ while waiting، اثناء الانتظار for the bus للاتوبيس. فنفذ لديهم ايه؟ هل الجروث النمو، ولا patience يعني الصبر؟ نفذ لديهم الصبر يا حبي اثناء الانتظار. سيشن يعني جلسه لا، ديدلاين موعد نهائي لا. طب عمرو was tired،
عمرو كان مرهق. he finished his homework. عمرو كان مرهق. طيب هو انهى واجبه. طيب ولكن هو انهى واجبه ولا although هو انهى واجبه. خد بالك ان انا عندي هنا قبليها كوما، فهيكون عندي yet، مش although خالص، مش to. هو عمرو كان مرهق لكي ينهي واجبه، واصلا to بيجي بعدها مصدر، ما يجيش بعدها جمله كامله. سو يعني لذلك عمرو كان مرهق لذلك هو انهى واجبه، مش جايه خالص، هي yet. طيب during اثناء holidays، اثناء العطل. we without our friends، احنا ايه بدون اصدقائنا. feel the same، بنشعر نفس الشعور. evaluate يعني يقيم، ولا make sense ولا take up. يا مستر اثناء العطل احنا بنشعر نفس الشعور. feel the same without our friends، بدون اصدقائنا اهوت، بنحس نفس الاحساس بدون اصدقائنا. تمام. she prefers، هي بتفضل designs، التصاميم الايه. قال لي rather than يعني بدلا من complicated ones. هي بتفضل تصاميم ايه بدلا من التصاميم المعقده. complicated دي معناها معقد. خلاص يبقى اكيد يا مستر طالما ما بتفضلش المعقده يبقى بتفضل البسيطه، يبقى السامبل اهيت مش مخصصه، لان اصل بيقول لي بدلا من المعقده، فما ينفعش مخصصه بدلا من المعقده، ده ما ينفعش. وما ينفعش calming مهدئ ولا حيوي او نشيط. The peace السلام in the Middle East في الشرق الاوسط needs بتحتاج good intentions نوايا جيده and a strong will يعني واراده قويه او عزيمه قويه. يبقى the peace process عمليه السلام في الشرق الاوسط. impression يعني انطباع. I followed انا تتبعت ايه or an online، انا مشيت على ايه online to improve لكي احسن من my cooking skill مهاره الطبخ عندي. هل entrepreneurship رياده اعمال ولا jogging ولا tutorial؟ هي دي درس، شفت درس كده على الانترنت خلاص علمني اداني مهاره كده عايز اطبخ وبتاع. امبريشن يعني ايه انطباع. بعد كده بيقول لي ايه، بيقول لي سما ordered، سما امرت ب A or an key chain with her initials. يا سما هنا امرت ايه، خد بالك سلسله مفاتيح فيها الانيشلز. يعني ايه initials؟ دي الحروف الاولى بتاعتها. خلاص فدي السلسله هتبقى ايه، هتبقى كاستمايزد مخصصه ليها، فيها سلسله فيها مفاتيح. طيب I dream of انا بحلم بيه. I want to start a small business، انا عايز ابدا ببزنس صغير كده. of my own ملكي. of my own دي معناها ملكي، مهمه. طيب يبقى انا بحلم برياده اعمال، رياده اعمال ابدا حاجه معينه، فانا عايز ابدا بزنس صغير كده بتاعي. خلاص بعد كده to be a successful social media manager، عشان تبقى مدير للسوشيال ميديا ناجح. one must الانسان يجب ان هو master يتقن the art فن ايه through عبر endless feeds to identify the latest trends، تبقى عارف اخر الترندات او التوجهات before they disappear قبل ما تنتهي. فانت هبص عندي يا مستر عشان تبقى ناجح او مدير السوشيال ميديا ناجح، الانسان يجب ان هو يماستر يتقن فن الايه. والله يا مستر يعني كابتشرنج ولا كرافتنج ولا سكرولينج ولا انكارجنج؟ هو السكرولينج. خلاص عشان تعرف اخر الترندات قبل ما تنتهي يبقى هنا سكرولينج. طيب ده يونيفرسيتي اورجانيزد، الجامعه هنا نظمت a special training ايه؟ الجامعه نظمت يا جماعه a special training led by our lead class instructor to help students لكي تساعد الطلاب bridge ده جاب ان هم يملوا الفجوه between academic theory بين النظريه الاكاديميه and the practical application والتطبيق العملي او التطبيقي. طيب فالجامعه هنا نظمت ايه؟ هبص عندي يا مستر هل امبريشن انطباع ولا جروث مو ولا سيشن طبعا جلسه تدريبيه خاصه بس كده. despite على الرغم من the nature of the final exam، على الرغم من ايه الطبيعي للفاينل اكزام الاختبار النهائي ده student الطالب remained بقى calm هادئ وفوكسد ركز drawing on months of disciplined study and preparation. بص يا حبيبي على الرغم من الطبيعه القاسيه للاختبار النهائي الطلاب فضلوا هاديين ومركزين، فانا عايز الطبيعه القاسيه للامتحان فطف مش بسيطه مش energetic مش مخصصه. It's often said يقال that first reactions، بيقال يا جماعه ان الرياكشنز الاولى ردود الفعل الاولى are the most lasting، هي اللي بتستمر which is why professionals strive to leave a positive during their very first meeting with potential clients. بص يا حبي بيقال هنا ان ردود الفعل الاولى هي اللي بتستمر، فهو هنا بيتكلم على ايه؟
بيتكلم على الفيرست امبريشن، الانطباع الاول. فبقول لك يا سيدي which is why professionals start to leave، يعني الناس المهنيين بقى المحترفين بيسعوا ان هم يسيبوا impression ايجابي في الاجتماع بتاعهم الاول او المقابله الشخصيه الاولى. فهنا بيسيب ايه impression. يعني ايه impression؟ يعني انطباع. بس ده يونت 10. تعال نخش على يونت 11. بص يا حبي، اول كلمه عندي هنا هي يربك يعني confuse، منها مرتبك يعني confused، منها confusing برضو يعني مربك، دي معناها مربك يعني مسبب للارباك. طيب قال لي بص، ما هو التعليمات دي اربكتني، فهي confused دي اربكتني. طيب قال لي ضروري يعني essential، دي معناها ضروري. قال لي يتجاهل يعني ignore. essential بتساوي عندي important هيت. مفصل يعني joint. انا عندي الكليه كدني، دي بتعمل ايه؟ بتفلتر، بتنقي الدم. انا عندي هم يعني important، بتساوي عندي essential. طيب بتساوي عندي remarkable. عندي ضروري necessary برضو، كلها ما شاء الله حاجات مهمه. يمنع يعني prevent، منها prevention يعني منع اهيت. عندي وقائي preventative، ودي مهمه قوي. عندي زلق يعني slippery، ده زلق بيزحلق. خلاص. عندي متيبس يعني ستيف، يقول لك انا رقبتي ستيف يعني متيبسه، ماسكه قفشه. قال لي هنا العرق سويت. عندي يزيل يعني وش اوت، مهم قوي. اتيتيود يعني موقف او توجه. عندي نشيط يعني انرتك. انا عندي الجهاز المناعي اميون سيستم. اميون سيستم ده جهاز المناعه بتاعك. خلاص، لازم تاكل طعام صحي عشان تقويه. عندي بعد كده منيعي يعني اميون، ودي مهمه جدا جدا جدا. عندي العمر اللي هي لايف سبان، اللي هي فتره العمر. فتره العمر او عمر افتراضي، بتيجي معانا عمر افتراضي برضو. عندي ذهني يعني منتال، عكسها فيزيكال يعني بدني. خلاص. بعد كده بيقول لي وقائي برو اكتيف، دي استباقي. استباقي يعني ايه استباقي؟ يعني قبل ما المشكله تحصل تكون انت واخد حل استباقي قبلها، قبل ما حاجه تحصل تكون عامل حاجه استباقيه، فتخليك برو اكتيف يعني استباقي. قال لي نعسان يعني سليبي، يعني عايز ينام، ده سليبي ده. خلاص، عكسها الشخص الاكتيف النشيط الصاحي. قال لي توتر يعني ستريس او ضغط نفسي. تمام. عندي موقف ذهني mental attitude. عندي ايجابي يعني positive، عكسها النيجاتيف سلبي اهيت. ده حب نحل كده. قال لي روت ساينز، العلامات اللي في الطريق. هي بتهلب، هي بتساعد في بريفنت، في منع الاكسيدنتس الحوادث، اند جيف دايركشنز، وبتديك الايه اتجاهات. فهبص هنا، هل هنا اجنور ولا هي اصلا محلوله؟ او تعال نشوف اللي بعدها. بعد كده بيقول لي يور بوزيتيف واي، يعني طريقتك الايجابيه في التفكير هيلبس يو، بتساعدك ان انت سكسيد تنجح. ف this is your، ده ايه؟ طريقتك الايجابيه بتساعدك تنجح. ده your ايه؟ immune system ولا mental attitude؟ mental attitude يعني المايند سيت بتاعتك، العقليه بتاعتك، مش جهازك المناعي اللي بيساعدك تنجح، ولا نسيستي ضروره، ولا ستريس يعني ضغط نفسي. قال لي a cheerful person، يعني الشخص اللي cheerful مبتهج، ده keeps a attitude. هو عنده ايه attitude؟ عنده positive attitude، يعني عنده اتجاه او توجه ايجابي في الحياه. even if يعني حتى لو things، الاشياء صعبه، فهو ايجابي، شخص عنده توجه ايجابي وعقليه ايجابيه. طيب بعد كده عندي dehydrated، وعندي hydrated دي معناها مجفف، ودي مرطب. basic اساسي. your problem يعني مشكلتك is not physical، طالما هي مش بدنيه يبقى هي ايه؟ mental معناها نفسي او عقلي. energetic يعني شخص مليء بالطاقه والنشاط. catchy جذاب. قال لي good nutrition، التغذيه الجيده makes you، بتخليك تو ديزيز، بتخليك ايه؟ اميون، ها، منيع للامراض. كاتشي لا. منتل لا. انرجيتك لا. قال لي بيرفكت هيلث كير انكريزز. خد بالك بقى، العنايه الصحيه الممتازه بتزيد من وانز ايه؟ لايف سبان، فتره العمر، من العمر بتاعه. بس اوبليجيشن دي مهمه قوي، معناها الزام، خد بالك. ودي منع. بعد كده عندي يونت 12. بص يا حبي، اول حاجه عندي حضور اتندنس، منها attend يعني يحضر او ينوي. خلاص خلاص. طيب عندي منتظم او متسق constant. انا عندي يؤخر او تاخير delay. طيب فبص يا حبي، ده في ديلي في تسليم ما اعرفش ايه، يعني في تاخير، خد بالك، في ديلي في ميعاد القطر، يعني في تاخير في ميعاد القطر. طيب عندي متفائل يعني اوبتيمستيك، عكسها بيسيمستيك متشائم. انا عندي انتاجيه برودكتيفيتي، دي الانتاجيه بتاعتك، منها شخص برودكتيف منتج مثمر او برودكتيف. خلاص. عندي برضو بروديوس يعني ينتج، وبتيجي معنا انتاج.
عندي برودكشن يعني انتاج. طيب على الفور promptly دي بتساوي عندي at once، دي مهم قوي. بتساوي عندي immediately على الفور برضو. طيب انا عندي منضبط في الموعد يعني punctual، ده تظبط عليه الساعه يا باشا بيجي on time، تقلقش. طيب منها punctuality دي معناها الانضباط. تلقائي spontaneous ده شخص تلقائي، هو رد تلقائي فاحنا اتفاجئنا ايه ده، فاهم؟ spontaneous دي معناها تلقائي. انا عندي تعليق او ايقاف suspension، هو بيواجه suspension دلوقتي لانه عمل مشكله كده في الملعب. طيب عندي بشكل مستمر constantly، عندي خد بالك بقى هنا خداع fallacy او مغالطه، مهم قوي. commitment يعني التزام، خيبه امل disappointment منها disappointed يعني محبط. قال لي يستثمر invest، يستثمر في صحته في نفسه في فلوسه في القصه دي كلها. investment يعني استثمار برضه في صحته في نفسه في فلوسه في الحاجات دي. طيب عندي يتقن يعني ماستر، ماستر بقى بيتقن لغات، بيتقن مهاره معينه ايا كان. طيب عندي منظم organized، عندي مورد resource، عندي مصدر يعني source، وفي فرق كبير جدا، ده مورد طبيعي مثلا، مورد في الدوله، مورد للمعلومات، انما ده مصدر للمعلومه. في فرق بين مصدر المعلومه انت جايب المعلومه دي منين، وفي فرق ان الانترنت ده مورد للمعلومات بيجيب لنا معلومات. طيب عندي الجدوله scheduling، انا عندي schedule اللي هو الجدول، حد يعني شارب، وشارب هنا مش بس سكينه حامه ازاي، حاميه فهي حاده، لا حد برضه بتيجي شخص شديد الذكاء شارب. طيب اتس ا بوزيتيف كواليتي، هو سمه ايجابيه تو ستي ان انت تظل ايه even in يعني حتى في hard times الاوقات الصعبه. hope does matter الامل هيهم. فانت هتبقى ايه؟ هتبقى apologetic يعني اعتذاري، ولا punctual منضبط، ولا optimistic متفائل، optimistic متفائل. تبقى متفائل حتى في الاوقات الصعبه، مش تلقائي خالص. طيب it's important من المهم that we ان احنا نتقابل وندiscuss نناقش the problem المشكله that come out المشاكل اللي تظهر. يبقى مستر هنا من المهم that we ان احنا بشكل مستمر constantly نتقابل بشكل مستمر عشان نتناقش كده في المشاكل اللي بتظهر. طيب بعد كده خد بالك inflexibly يعني بشكل غير مرن، friendly يعني ودود، دي عن غير عمد اهيت، عن غير عمد. قال لي if you suspect لو انت بتسسبكت there is something wrong ان في حاجه غلط you should انت ينبغي ان انت report it تعمل تقرير بيها على الفور. يبقى promptly معناها على الفور، currently يعني حاليا، slowly يعني ببطء. طيب مريم pointed out or an in the evidence itself it wasn't logical. مريم هنا pointed out ايه في الدليل، ده ما كانش منطقي، هي جابت مغالطه fallacy، مغالطه في الدليل، فدي حاجه مش منطقيه. طيب بعد كده بيقول لي ايه؟ بعد كده بيقول لي students طلاب is checked by the school at 8 a.m. الاتندنس الحضور بتاع الطلاب بيفحص بواسطه المدرسه الساعه 8. انتاجيه لا، تعليق لا. قال لي عمر is known for، عمر معروف بيه his ايه؟ he always هو دائما arrives on time، هو بيوصل دايما في الوقت المحدد. يبقى his punctuality هي بانضباطه. طيب دي ايه؟ انتاجيه. attendance يعني ايه؟ يعني حضور. suspension يعني ايه؟ تعليق. طب ريم give ايه or an؟ ريم اعطت ايه answer؟ ريم قالت اجابه ايه؟ She didn't plan it in advance، هي ما رتبت لهاش ولا حضرت لها مسبقا. يبقى الإجابة دي كانت إيه؟ spontaneous تلقائي ما هو ما حضرت لهاش يبقى تلقائية. صلاح explained، صلاح وضح هنا that his was caused by heavy traffic. صلاح وضح إن إيه؟ اتسبب بواسطة الهيفي ترافيك يعني الازدحام المروري. يبقى his delay تأخيره يا باشا. لك يعني نقص، resident يعني ساكن أو مقيم، fallacy يعني مغالطة، مقيم. سلمى is known to be، سلمى معروفة ان هي تكون ايه؟ she never هي عمرها ما arrives late، ما بتوصل متأخر للفصل. يبقى هي شخص punctual منضبط، ما بتوصلش متأخر، optimistic متفائل، لا خالص، اعتذاري لا، تلقائي لا. I don't think انا ما اعتقدش ان the manager المدير سوف the meeting الاجتماع. There are urgent issues to discuss، في مشاكل عاجلة المفروض تتناقش. يبقى انا ما اعتقدش ان المدير هي ديلي، هيأجل الاجتماع، ولا هيلوم الاجتماع، ولا جراديويت يتخرج، ولا مانج يدير. يبقى ديلي.
لان في حاجات عاجله، يبقى مش هيأخر مش هيأجل. قال لي I decided، انا قررت to my time، ان انا ايه وقتي in improving في تحسين my English. انا قررت ان انا استثمر وقتي invest. master يعني يتقن، اكيد مش هتقن وقتي يعني. install يعني يثبت. prove يعني يثبت، في فرق بين الاثنين. هنا بثبت مثلا سوفت وير مثلا، يعني هنا يثبت دليل مثلا او ايا كان. studying daily المذاكره يوميا. is a or an in your future هي ايه في مستقبلك او في نجاح مستقبلك. يبقى هي يا مستر استثمار investment استثمار في مستقبلك. she keeps her notes هي بتحافظ على النوتس بتاعتها، الملاحظات بتاعتها مظبوطه ومترتبه. يبقى she is ايه؟ هل acceptable يعني مقبوله، ولا efficient يعني كفء خد بالك، ولا organized يعني منظم. اكيد مش ذكيه كده، هو رايح في سكه التنظيم اكتر. محمد كيبس محمد بيحافظ على his promise يعني بيحافظ على وعده، بيوفي بوعده. to support لكي يدعم the church الجمعيه الخيريه. this shows هذا بيظهر commitment التزام يا حبي، التزام. دي مهمه قوي على فكره. طيب disappointment دي معناها احباط. concentration يعني تركيز. distraction تشتيت. سما practiced daily سما اتدربت يوميا until حتى she could هي قدرت the new grammar rule. قدرت ايه الجرامر او قاعده الجرامر الجديده؟ قدرت تماستر تتقن. طيب the ancient ruins هنا هنخش على الجرامر. ركز جدا في حل كل جمله عشان خاطري، بالله عليك ركز في حل كل جمله وشوفني اتعاملت ازاي. ركز في حل كل جمله. خلاص الافكار مهمه، كل الافكار مهمه. هنا بيقول لي the ancient ruins. يعني ايه ruins اصلا؟ انا عندي الفعل ruin يعني يدمر كفيرب، ده معناه يدمر. طب ruins هنا معناها ايه؟ معناها دمار، رفات، البقايا بتاع حاجه اتكسرت اتهدمت باظت، الحاجات دي كلها. قال لي البقايا الاثريه او القديمه دي by a much older civilization يعني بواسطه حضاره اقدم بكتير عن ما كان يعتقد. according to طبقا ل latest findings طبقا لاخر النتائج اللي احنا لقيناها. اولا سيم لا يبنى المجهول، دي اول حاجه، ما بيكونش عندي ام از ار تصريف ثالث خالص. طير عندي سيم عندي سيمد. طيب اولا سيم تو بي بيلدينج يعني البقايا تبدو ان هي تبني او بتبني كمان مستمره، غلط. يعني ايه بقايا بتبني؟ طيب سيم تو هاف بين بيلت البقايا القديمه يبدو ان هي تم بنائها بواسطه، ماشي. seemed to have built البقايا القديمه تبدو ان هي بنت، لا انا عايزها باسيف. ليه باسيف؟ لان تبدو ان هي اتبنت، فهي جايه لي هنا في الماضي وكمان فوق انها في الماضي جايبها لي باسيف. فانا اول حاجه لازم بصيت عليها، انا بصيت هي بيقول لي بقايا، خلاص بقايا قديمه. هل هي تنفع تقوم بالفعل اللي عندي اللي هو build او built هنا؟ لا ما تنفعش تبني، تبنى. فلذلك انا حددت ان انا محتاج باسيف. غير كده احنا بنتكلم في الماضي، تمام، فبيكون عندي سيم تو هاف وتصريف ثالث، ده في الاكتف. في الباسيف سيم تو هاف بين تصريف ثالث. طيب بعد كده بيقول لي باي ذا تايم ذا ديدلاين expires tomorrow the project خد بالك في الوقت ان الميعاد النهائي هينتهي خلاص بكره. the project المشروع have been submitted يجب ان هو يسلم to the board، دي معناها يسلم. طيب اولا مين لا تاتي مستمر، دي اول حاجه. طيب was meant انا بتكلم الميعاد النهائي بكره، فايه اللي جاب لي هنا was meant؟ هل هختار عندي هنا means to حبي؟ مش جاي هنا بمعنى ينوي او يقصد، لا انا عايز هنا من المفترض المشروع من المفترض ان يتسلم to the board. يبقى هنا من المفترض ان يبقى is meant to، بيجي بعدها مصدر. خلاص لو احنا في الحاضر. طب لو احنا في الماضي is meant to have been تصريف ثالث، ده في الباسيف، المشروع هو اللي هيتسلم مش هيسلم. لو هي كانت اكتف يبقى عندي be meant to have وتصريف ثالث على طول. هنا باسيف فهاف been تصريف ثالث. why is Sarah still here؟ وليه ساره لسه هنا؟ I don't know انا ما اعرفش. she her presentation هي العرض التقديمي بتاعها in the conference room في غرفه المؤتمرات right now دلوقتي. هو ليه ساره ما زالت هنا؟ انا ما اعرفش. فاولا هبص كده برمي نظره كده، اولا هي بي supposed to مش supposed to. طيب هبص عندي هل is supposed to ولا is supposed to ولا was supposed to. انا اولا يا مستر بصيت لقيت عندي كلمه now يعني الان، وكلمه الان دي بتديني مفهوم ان حاجه مستمره دلوقتي فمش ماضي. فانا قدامي حاجتين، يا اما is supposed to give بتكلم في العموم من المفترض ان تعطي، او من المفترض ان هي تكون بتدي دلوقتي.
مش احنا اتكلمنا ان عندي حاجه اسمها الصيغه المستمره اللي هي بتكون عندي بي سبوست تو بي فيرب ان جي؟ ما هي دي الصيغه المستمره مع كلمه ناو، لان كلمه ناو من علامات مضارع مستمر وهي بتدي او بتدل على الاستمرار. فاين ساره؟ او ليه ساره ما زالت هنا؟ ما اعرفش. هي من المفترض تكون بتدي او بتقوم بالعرض التقديمي بتاعها في المؤتمر او في غرفه المؤتمرات دلوقتي. شكرا. طيب investing in this startup، الاستثمار في هذه الشركه الصغيره، يعني losing your capital بيتطلب ان انت هتخسر كل راس المال اللي معاك لو الماركت crashes. طب is meant to من المفترض يا راجل يا طيب وما يجيش بعدها فيرب ان جي. طب means ولا is meant؟ هي مش is meant خالص، هي means ويجي بعدها فيرب ان جي. قلنا بتيجي بمعنى require يتطلب، او بتيجي بمعنى يعني. فخد بالك، فاكر لما كنا بنقول ان انت هتشتغل هنا يتطلب تصحى بدري؟ هي دي. فبقول لك تستثمر في الشركه الصغيره دي، ده خد بالك في مخاطره كده انت تخسر فلوسك، راس مالك. فمين يجي بعدها فيرب ان جي. هنا بقول لي you the secret to anyone، انت بالسر لاي شخص. why did you tell your sister؟ وانت ليه بتخبر اختك؟ اولا تعال نشوف، هل هتبقى عندي weren't supposed to، ولا aren't supposed to، ولا weren't supposed to، ولا didn't mean to disclose؟ هو انت ما كانش من المفترض ان انت تفشي السر لاي حد؟ ليه اخبرت اختك؟ فما كانش مفترض يا بي meant to او بي supposed to، فهي مش دي. طب انا بكلمك على شيء في الماضي، هو انت ليه اخبرت اختك؟ ما كانش مفترض ان انت تفشي السر؟ طالما ماضي يبقى استبعد عندي aren't. انا قدام حاجتين همت، يا اما weren't supposed to، يا الاثنين weren't supposed to. بس هنا يفشي كاكتف وهنا كباسيف. ما كانش المفترض ان انت تفشي، انت فاعل اهو، الجمله اكتف، فاختار عندي ايه؟ طبعا الاختيار ده باسيف مبني المجهول، لان بي وتصريف ثالث. ده بستخدمه في المبني المجهول. ده suspect المشتبه بيه، the country الدوله، via عبر a private jet before the police قبل ما البوليس يوصل منزله. طيب seems to leave يبدو ان يغادر، seems to have left يبدو انه غادر. السيم ما تنفعش لانها لا تبنى المجهول. seems to be leaving يبدو انه يغادر الدوله. هو مش يغادر دلوقتي، هو يبدو انه غادر خلاص. خلاص قبل ما الشرطه كانت توصل. انا بتكلم على حاجه في الماضي، فبناء عليه اما اجي اتكلم على يبدو ان، فبتكلم على حاجه في الماضي. فيبدو ان هو يغادر، لا دي في المضارع، دي يبدو ان هو يغادر، لا ده يبدو ان هو غادر. ففي الماضي بتكون عندي seems to بعدها have تصريف ثالث، seems to have left، يبدو ان هو غادر خلاص. These educational reforms هذه الاصلاحات التعليميه، the gap الفجوه ما بين urban and rural schools المدارس القرويه والحضريه. طيب بص يا حبي، هذه الاصلاحات التعليميه are meaning مين لا تاتي مستمر، ده كده كده. are mean to bridge من المفترض ان هي تربط الفجوه، صح. عايز هنا من المفترض ان، مش تقصد خلاص، ولا مين بعدها فيرب ان جي. طيب it that the economic crisis الازمه الاقتصاديه is far from over despite the government's optimistic reports. بص يا حبيبي، it seems to be that، it seemed يا مستر انت قلت لي اسمها it seems or it seemed that وجمله، يبقى انا محتاج هنا يا اما it seems يا it seemed. طيب it seems to be that مش موجوده دي خالص. طيب it is seemed، لا انت قلت لي يا اما it seems يا اما it seemed. seem لا تاتي مستمره، فاخدت عندي it seems. شكرا. طيب بعد كده بيقول لي the bridge الكوبري next year السنه الجايه but the funding لكن التمويل والsuddenly هو فجاه اتسحب امبارح. طيب عندي is meant to be renovated يعني هيتجدد، من المفترض ان هو هيتجدد، ولا مينت؟ هي ما اسمهاش مينت على طول، لازم يكون قبليها verb to be. طيب طير، عندي was meant وعندي was meant، هنا active هنا passive. طيب معلش، هو الكوبري هيجدد ولا هيتم تجديده؟ هيتم تجديده، يبقى انا محتاج passive. طيب هل انا محتاج is meant ولا was meant؟ ارجع تاني للجمله، الكوبري السنه الجايه لكن التمويل والsuddenly اتسحب فجاه امبارح، يبقى من المفترض ان هو لسه هيتجدد السنه الجايه. يبقى انا هنا في الايه؟ في المضارع، مش في الايه؟ مش في الماضي. بس look at this، ده look at his face، بص على وشه كده. he very disappointed هو محبط جدا with the final results بالنتائج النهائيه of the election بتاع الانتخابات. طيب السيمنج سيم لا تاتي مستمره يا حبي،
seems to being يعني ايه؟ هي seems to ومصدر خلاص، او be verb ing. seems to be seemed seem ما تجيش كده، دي passive وseem ما تجيش passive، يبقى seems to be بس خلاص. هنا بعد كده بيقول لي ايه؟ what ماذا by his sudden، دي معناها مفاجئ. هو ايه بالاستقاله بتاعته؟ المفاجاه just 2 days يعني بس قبل يومين من اللونش الاطلاق بتاع المنتج. طيب هل did he mean؟ معلش يعني ليه هتبقى did he mean؟ ماذا هو كان يقصد؟ لا هي لو يقصد يبقى mean to. طيب what was meant اللي كان مقصود، ايوه what was meant اللي كان مقصود بالاستقاله بتاعته المفاجاه قبل الاطلاق بيومين بس. طيب بعد كده بيقول لي I my doctor yesterday، انا الطبيب بتاعي امبارح but I completely بس انا كليا forgot نسيت the appointment الميعاد ده. طيب هبص عندي، اولا انا بتكلم امبارح يا جماعه فهستبعد ام دي خلاص، عندي was supposed to، عندي was supposed to be seeing. حبيبي انا ايه الاستمرار الموجود عندي هنا؟ ايه الاستمرار اللي هنا؟ مفيش اي استمرار فطيرها. طب عندي was supposed to supposed to، لا المفروض supposed بيكون قبلها verb to be، طيرت دي يبقى I was supposed to see، انا كان المفروض، كان من المفترض ان انا ازور الطبيب بتاعي امبارح. شكرا. ده ديتكتيف المحقق for any clues، لا بيدور على اي دلائل for hours الساعات يا راجل before he finally قبل ما اخيرا noticed لاحظ the broken glass الازاز المكسور اخيرا الحمد لله. طب seems to search يبدو ان هو بيبحث، ولا seems to have been searching، ولا seems to be searching، ولا seemed to have searched. طب هبص قدام، المحقق يبدو ان هو بيبحث، لا ده هو المحقق ده بحث على اي دلائل لساعات، خد بالك. طب seems to be searching يبدو ان هو بيبحث، لا ده بحث قبل ما يلاقي الازاز المكسور، ده في الماضي، اصل دي استمرار في الحاضر، ده مش حاضر خالص. طب seems to have been searching يبدو ان هو كان بيبحث، استمرار في الماضي، تحفه. طب seemed to have searched المحقق بدا ان هو بحث عن اي دليل لمده ساعات، لا هي الاستمرار تفيد اكتر. المحقق كان بيبدو ان هو كان بيبحث عن اي دلائل لمده ساعات قبل ما هو يلاقي او يلاحظ الازاز المكسور بس. This specific software هذا السوفت وير المحدد او المخصص to handle ان هو يتعامل مع massive amounts كميات كبيره من الداتا، من البيانات. يبقى is meant من المفترض ان هو بيتعامل، ولا means to يعني او يقصد، ولا is meaning لا تاتي مستمره يا حبيبي خلاص. طب meant to ايه اللي جاب ماضي هنا؟ يبقى is meant to هو من المفترض ان هو بيتعامل مع، تحفه. طيب you at your desk working not wandering around the cafeteria، بقول لك ايه، انت المفترض تكون قاعد على الديسك بتاعك بتشتغل، تمام، مش بقى عمال تلف لي كده حوالين، دي معناها يتجول، مش عمال بتتجول وتلف لي كده حوالين الكافيتيريا. فهل are meant to be، ولا were meant to be، ولا are meant to have been، ولا meant to be؟ بقول لك ايه، انت من المفترض تكون قاعد شغال، يبقى مفيش ماضي. طب you meant، ايه meant اللي هجيبها ماضي؟ you are meant to be at your desk، ولا you were meant to be؟ مفيش اي ماضي هنا. you are meant to be انت من المفترض انت تكون على مكتبك شغال، مش عمال تلف لي في الكافيتيريا. بعد كده at the time في الوقت بتاع الحادث the driver السائق the speed limit السائق ايه حدود السرعه، لكن هو كان going much faster كان ماشي اسرع بكتير. طب حلو، طب يا مستر ايه الدنيا هنا؟ بص يا عمنا، اول حاجه عندي was supposed to be filming. supposed to لا هي اسمها be supposed to يعني يكون عامل لي هنا am is are was aware، طيار دي. is supposed to follow يا حبيبي انا بتكلم في ماضي، he was اهيت ماضي، يبقى ما ينفعش is، انا عايز was بس. هل هختار عندي was supposed to be following ولا was supposed to have followed؟ لا يا مستر يبقى ايه؟ يعني في الوقت بتاع الحادث السائق كان من المفترض ان هو بيتبع حدود السرعه، لكن هو كان ماشي اسرع بكتير. بعد كده بيقول لي the witness الشاهد بيحكي قصص inconsistent يعني مش متعلقه ببعض، غير مقنعه، which made واللي خلى ده judge القاضي حس ان هو شك اشتبه فيهم. فهل seem to be telling ولا seem؟ اولا السيمنج مش موجوده، مفيش حاجه اسمها كده، لان seem لا تاتي في الاستمرار، فعل تقريري. where seemed ما عنديش حاجه اسمها كده، لان seem دي كده تبقى passive يعني لا تبنى للمجهول. طيب هل هي seem to have told؟ هل الشهود كانوا اخبروا،
ولا الشهود كان يبدو ان هو بيحكوا وبيخبروا قصص مش متناسقه؟ القاضي شاكي فيهم، هي دي في الاستمرار. لان المعنى بيقول ايه؟ ان الشهود يبدو كده ان هم كانوا بيحكوا قصص غير متناسقه، فالقاضي شك فيهم. طيب بعد كده بيقول لي being a doctor يعني كونك طبيب، long hours of study ساعات طويله من المذاكره and a great deal of self sacrifice تضحيه شخصيه. ف being a doctor كونك طبيب، long hours of study ساعات طويله من المذاكره and a great deal of self sacrifice تضحيه شخصيه. هل is meant to ولا means ولا is meant ولا mean to؟ يبقى means. كونك طبيب ده بيتطلب يا حبي ساعات مذاكره كتير خلاص وتضحيه. بس بعد كده بيقول لي ذا لابتوب ماله؟ قال لي next week الاسبوع الجاي but I haven't even received بس انا ما استقبلتش the spare parts الاجزاء حتى الان. spare parts قطع الغيار. طيب يبقى بص عندي يا مستر، يعني الموضوع هو اولا next week، هو اللابتوب المفروض ان يتصلح الاسبوع الجاي، يبقى is meant to be repaired. طبعا هو مش هينفع يصلح فهو بيتصلح، فانا حددت ان انا هنا فين في الباسيف عموما. مفترض يصلح، غلط. طيب means to be repaired was meant to be repaired is meant to be repaired، هي مش means to، مش يعني او يقصد، انا عايز اقول من المفترض ان. يبقى اللابتوب من المفترض ان هو يتصلح لسه الاسبوع الجاي. دي باسيف ودي باسيف، الاثنين فيهم تو بي تصريف ثالث، ولكن هنا از وهنا ووز. انا بتكلم في نيكست ويك الاسبوع الجاي، يبقى خد عندي از مضارع. هنا بنخش على جرامر يونت 11، بسيط خالص. when I was a child لما انا كنت طفل my grandmother جدتي tell us انها تحكي لنا fascinating stories قصص مبهره every night كل ليله before we went to bed قبل ما نروح ننام. is used to ما تنفعش بيجي بعدها فيرب انجي او اسم. got used to نفس القصه بيجي بعدها فيرب انجي او اسم وده مصدر. used to ما عندناش، يبقى احداث متكرره في الماضي. طيب I found it very hard انا وجدت ان ده صعب to wake up ان انا اصحى الساعه 5 when I started my new job because I لما انا بدات وظيفتي الجديده بسبب ان انا ايه doing that. هبص عندي دي doing فيرب انجي، هستبعد used to بيجي بعدها مصدر، هستبعد wouldn't لا تاتي في النفي اصلا وبيجي بعدها مصدر. طيب عندي didn't used to بيجي بعدها مصدر، يبقى اخد عندي wasn't used to هي اللي بيجي بعدها. احنا قلنا used to اما يكون قبلها be اللي هو am is are was aware get او got become او became grew او grew فبيجي بعدها عادي فيرب انجي او اسم او ضمير. شكرا. The old factory المصنع القديم on the edge of the town على حافة المدينة belong to بينتمي إلى my family عيلتي before it was sold قبل ما يتباع to a large corporation. يبقى مستر أبص عندي هو المصنع القديم اللي على حافة المدينة خلاص، فهقول ايه؟ would belong to هي لا تأتي مع الأفعال التقريرية، belong to أفعال تقريرية would ما تجيش معاها. used to belong كان معتاد أن ينتمي إلى، ولا was used to بيجي بعدها فيرب ان جي، ولا used to being ما بيجيش بعدها فيرب ان جي يبقى used to كان معتاد أن ينتمي إلى. in the يبقى أنا would ما بتجيش مع أفعال تقريرية. in the beginning في البداية the loud noise الضوضاء العالية في المدينة was unbearable كانتش تحتمل يا راجل، لكن انا في النهايه I ate يبقى انا اتعودت عليها. طب used to ما يجيش بعدها ضمير. طيب got used to يجي بعدها ضمير، was used to يجي بعدها ضمير. would get اللي would get used to لا طير. طيب ابص عند هل was used to ولا got used to؟ انا اتعودت عليها، اصبحت متعود عليها، يبقى got used to خلاص لان اصبحت متعود عليها، فيبقى got used to at. يعني الاثنين دول بيجي بعدهم ضمير عادي جدا، بس هنا انا اصبحت مش كنت متعود عليها، انا اصبحت مش كنت، انا اصبحت متعود عليها. طيب did you طالما سالت بديد يبقى انا محتاج used to مش used. would سؤالها بود اصلا، وديد ما يجيش بعدها used بيجي بعدها use. my brother اخويا always دائما leave his dirty socks بيسيب الشرابات بتاعته المتسخه on the floor على الارض which used to drive my mother crazy واللي بيخلي امي تتعصب. فهل is used to او انا مستر is used to be بعدها فيرب ان جي used to be يعني used to be ومصدر تاني leave يا راجل. used to ليها خليها used to يبقى would always وهي بيجي بعدها اصلا ايه ظرف التكرار. فاخويا يعني كان متكرر ان هو يسيب الايه الشراب المتسخ كده على الارض، فدي احداث متكرره في الماضي. being a professional chef انت تكون شيف بروفيشنال. عمر working in a high pressure environment for long hours بيعمل يا جماعه
في بيئات عمل فيها ضغط عالي جدا لساعات طويله، هو بروفيشنال. فيوز تو ما بيجيش بعدها فيرب ان جي. طب وود ما بيجيش بعدها فيرب ان جي. يوز تو اسمها يوز تو، يبقى يوز تو عشان يجي بعدها فيرب ان جي. This old building، هذا المبنى القديم، be a cinema، كان معتادا ان يكون a cinema. خلاص. but now، لكن دلوقتي it has been converted، هو اتحول ل a modern shopping mall، ده مول دلوقتي تسويقي يعني. طب وود ما يجيش بعدها فعل تقريري. was used to بيجي بعدها فيرب ان جي او ضمير او اسم. is used to برضه بيجي بعدها نفس القصه، يبقى used to be، كان معتادا ان يكون. rarely طالما بدات بيها يبقى بيجي بعديها تحفه الجمله دي. بيجي بعدها الانفيرجن، حاله الاقلاب، طالما بدات بظرف نفي يا جماعه خلاص، زي rarely، زي never، زي seldom، خلاص كل دي ظروف نفي، زي hardly، scarcely، كل دي ظروف نفي ابدا بيها اعمل بعدها اقلاب. بيجي بعدها فعل مساعد ثم فاعل ثم فاعل. طيرت دي لان بادئه بفاعل، طيرت دي بادئه بفاعل، انا عايز فعل مساعد ثم فاعل ثم فاعل، فعل مساعد ثم فاعل ثم فاعل. طب انا هختار انهي في الاثنين؟ طيب فعل مساعد did I used to go ولا was I used to going؟ هبص عندي نادرا ما كنت اذهب للجيم لما انا كنت بعيش في لندن. خلاص. انا كنت بفضل ان انا امشي في الباركس انستد بدلا من ذلك، يبقى I rarely did I used to go، نادرا ما كنت اذهب او ما كنت معتادا ان اذهب. طيب بعد كده بقول heavy curtains، يعني الستائر التقيله to keep the heat، ان هي تحافظ على الحراره inside the room، داخل الغرفه during the cold winter months، اثناء شهور الشتاء البارده قوي. طب عندي used to كانت متعوده غلط. طب are used to صح. ليه؟ بقول لك الستائر التقيله تستخدم are used to، تستخدم، ما احنا قلنا لما يكون عندي used to بتيجي بمعنى يستخدم، بيكون قبلها verb to be بعدها مصدر عادي مش verb ان جي بقى. يعني ممكن تيجي في بالك يا مستر، طب ما انت قلت لي ان used to لما يكون قبليها am is are او was aware بيكون بعدها verb ان جي، ازاي هنا بعدها مصدر؟ لان هنا جايب معنى يستخدم. الله. هنا بقول I like spicy food، انا بحب الطعام السبايسي at all، في العموم كده. بس دلوقتي I can't imagine، انا مش قادر اتخيل ان انا اكل وجبه بدون بعض التشيلي، الفلفل الحار كده. طب ايه؟ يبقى انا ما كنتش متعود اكله، بس دلوقتي ما تخيلش ان اكل وجبه بدونه، الفلفل الحار. يبقى ما كنتش متعود، انا محتاج هنا نفي، كلها نفي، ود لا تاتي في النفي. طيب didn't used to ما تجيش بعدها اصلا مصدر، طير. I'm not يا حبيبي اتكلم في ماضي اصلا، يبقى didn't used to انا ما كنتش متعود. when we lived لما احنا عشنا by the coast بجوار الساحل، we spend hours كنا بنقضي ساعات collecting بنجمع seashells، المحار on the beach على الشاطئ every weekend في عطلة نهاية الاسبوع. طب ده مصدر. خلاص. فهبص لما احنا كنا بنعيش بجوار الساحل احنا اتعودنا نقضي، واحنا في اوقات متكرره كنا بنقضي ساعات بنجمع ده كله. فالاتنين صح، لا دي ولا دي، لا الاتنين صح. لان انا ما عنديش هنا حاجه تمنعني، اصل هي احداث متكرره في الماضي، ان احنا كنا عايشين بجوار الشاطئ، كنا بنروح كده ايه على الشاطئ كده كل عطله نهايه الاسبوع كده ونجمع وبتاع، احداث متكرره في الماضي وعاده في الماضي. It took her a long time، اخذ منها وقت طويل جدا to drive، ان هي to on the left side في الجنب الشمال بتاع الطريق after moving بعد ما انتقلت لذا يو كي. هنا فيرب ان جي ما ينفعش used to، بيجي بعدها مصدر، would بيجي بعدها مصدر. be used to يعني ايه be used to؟ هي اسمها am is are was aware كverb to be، يبقى get used to بعدها فيرب ان جي. my father ابي have a small blue car، كان عنده عربيه زرقاء but he لكن هو باعها واشترى a much larger one last year، اشترى واحده اكبر السنه اللي فاتت. اولا ده فعل تقرير ما يجيش معاه وض، يبقى used to عشان يجي معاها مصدر، used to بيبقى بعدها ايه فيرب ان جي. used to ما فيش حاجه اسمها used to، اسمها used to. I'm afraid انا خايف يا جماعه I the new software yet، انا اخشى ان انا السوفت وير الجديد بعد it's quite different، هو مختلف الى حد ما عن الفيرجن اللي كانت معانا قبل كده. ده اسمه خد بالك، the new software ده اسم، didn't used to بيجي بعدها مصدر، wouldn't use يعني ايه يا راجل؟ طب used to بيجي بعدها مصدر، يبقى I'm not used to انا اخشى ان انا ما اكونش متعود. طب ليه اخترت دي؟ لان جاي بعدها اسم، وانا قلت ان used to اما يجي قبلها am is are was aware get how got become how became grow out grow، يبقى على طول بعدها verb ان او اسم او ضمير. طب اخر حاجه معايا by the time the CEO arrives for the annual conference next month the marketing team، بص بايو مستقبل، يبقى مستقبل تاني.
فريق الماركتينج هيكونوا خلصوا the final version، اخر نسخه من the global expansion strategy، من الاستراتيجيه بتاعت التوسع العالميه. يبقى هتكون بتكمل؟ لا، هتكون اكملت will have completed، لان بايو مستقبل تام. ايه اللي جاب مضارع تام هنا؟ ايه اللي جاب مضارع بسيط هنا؟ طيب the new administrative capitals مونرو. هو المونرو بتاع العاصمه الاداريه الجديده ان هو to have been fully operational by the end of this current year، من المتوقع ان هو يشتغل بنهايه هذه السنه. يبقى هنا مستقبل تام. يبقى expects ولا is expect ما تجيش مستمره. طب will expect سوف يتوقع؟ لا، هي اسمها is expected to. بيجي بعدها بقى هتشوف هتجيب بعدها ايه في الحته دي، يا اما have وتصريف ثالث خلاص، يا اما have been تصريف ثالث. فهي have وتصريف ثالث اهي، تبقى is expected. طب بعد كده بيقول لي I'm afraid I can't join، انا اخشى ان انا ما اقدرش انضم ليك او انضم ليكوا for dinner، للعشاء الساعه 8 الليله دي. في الوقت ده انا هكون بعمل حاجه. فانا قلت لك دي اسمها بدي تبرير. اما اديك تبرير لحاجه فاعرف ان انا قدامي اختيارين، يا اما مضارع مستمر عشان اديك تبرير لحاجه انا مش هقدر اجيها او حاجه مش هقدر اعملها، يا مستقبل مستمر، يا مضارع مستمر يا مستقبل مستمر. مضارع مستمر am is are verb ing، مستقبل مستمر will be verb ing اهيت. in exactly 2 years time، في خلال سنتين. our local charity، الجمعيه الخيريه بتاعتنا over 1 million meals، يعني الاكثر من مليون وجبه to families، للعائلات in need across the province. بص يا حبي، بالظبط في خلال سنتين الجمعيه الخيريه بتاعتنا هتكون مدت لاكتر من مش عارف قد ايه، فده مستقبل تام. طب هتكون بتمد؟ لا، هتكون مدت، يبقى will have provided، هتكون مدت، مش مضارع بسيط مش مضارع مستمر. طيب once ده سوفت وير، بصيت once ده رابط على فكره، الرابط اهو once رابط بعده جمله، الجمله الثانيه the system will، يبقى الجمله الثانيه مستقبل. طالما لقيت عندي رابط الجمله الثانيه مستقبل، يبقى انا محتاج هنا مضارع بسيط او مضارع تام. مضارع بسيط مفيش هنا موجود مضارع بسيط، ده مضارع مستمر، ده مستقبل وما يجيش بعد الرابط مستقبل. ده مضارع تام هذا تصريف ثالث، شكرا. by the year بحلول عام 2040 2040 many environmental scientists، العديد من العلماء البيئيين predict بيتوقعوا ده traditional، هنا بيقول لي على الانجنز المحركات بتاعه الاحتراق التقليديه ايه بالالكتريك، بالمحركات الكهربيه والهيدروجين باورد التي تعمل بالهيدروجين كبدائل ليها. اولا بصيت على الجمله لقيت بايو مستقبل، فده مستقبل تام. بس انا لازم احدد المستقبل التام ده اكتف ولا باسيف. اولا هو بيقول لي ان بحلول عام 2040 العديد من العلماء البيئيين بيتنبؤوا ان المحركات بتاع الاحتراق التقليديه هل هتستبدل ولا يتم استبدالها؟ يتم استبدالها. يعني المحركات دي ايه؟ دي اوبجكت، دي مفعول، ما ينفعش تستبدل، ده هيتم استبدالها. يبقى انا محتاج فيوتشر بيرفكت عشان بايو مستقبل، ولكنه في الباسيف يبقى ويل هاف بين تصريف ثالث اهو. نيكست فرايداي الجمعه الجايه my grandparents اجدادي in their countryside في الريف، في الفيلا بتاعتهم في الريف فور اوفر باكتر من 50 سنه. طبعا بيحتفلوا بقى وبتاع. فبص عندي الجمعه الجايه اجدادي هيكون عاشوا في الفيلا بتاعتهم لاكتر من 50 سنه، هيكونوا عاشوا، حدث هيكون تم في المستقبل، يبقى ده مستقبل تام. يبقى ويل هاف تصريف ثالث، ويل هاف ريبليسد اهو. ده مستقبل مستمر ما ينفعنيش. ايه ده يا جماعه؟ ويل هاف ليفد خلاص، او ويل هاف ليفد. ده مستقبل بسيط ما ينفعش، ده مستمر ما ينفعش، ده بسيط ما ينفعش. هنا بيقول لي بيفور ذا، قبل ما السيزون، الفصل بتاع الرياح الموسميه ما يبدا in the region، في المنطقه the local authorities، السلطات المحليه قول the necessary flood defenses، السلطات المحليه كل الحاجات الضروريه اللي بتحمينا من الفيضانات. يبقى هتبقى ثبتت، يبقى السلطات المحليه هتبقى ثبتت كل الديفنسز، الدوافع اللي هتدافع ضد الفيضانات دي، يبقى هتبقى ثبتت. طب هتبقى ثبتت، هو المستر كمان كان قال لي طالما بيفور ومضارع اعرف ان الجمله الثانيه بيفور او باي ذا تايم، الجمله الثانيه مستقبل تام غالبا يعني. المهم
طب ما عنديش هنا will عشان اجيب have وتصريف ثالث، مش هجيب مضارع بسيط، يبقى انا محتاج will have تصريف ثالث. هيبقوا بيثبتوا؟ لا، ده قبل الفصل ده هيكونوا ثبتوا مستقبل تام. by 10 tonight بحلول الساعه 10 الليله دي the documentary crew filming هيكونوا بيصوروا the nocturnal behavior النشاط الليلي. خد بالك من دي، النشاط الليلي للديزرت فوكسز، لذئاب الجبل. فبحلول الساعه 8 بالليل الطاقم بتاع التوثيق ده هيكون انهى خلاص التصوير يا باشا بتاع السلوك الليلي، فهيكون انهى مش هينهي لسه، ده بايو مستقبل اهو، هو بحلول 10 بالليل. يبقى ويل هاف تصريف ثالث ك future perfect. The bridge الكوبري which has been under construction اللي تحت الانشاء for 3 years لثلاث سنوات to have been built متوقع ان يتبني بحلول next June. يبقى هقول هنا هل expects يتوقع ولا is expected ولا was expected؟ متوقع يبقى is expected، ما بتجيش فيربنج على فكره، وانا هنا مش ماضي، ده بقول لك next مستقبل. طيب بعد كده بيقول لي as soon as ده رابط. الجمله الثانيه please ensure من فضلك اتاكد، يبقى الجمله الثانيه امر، طالما يكون عندي رابط والجمله الثانيه امر هنا بيكون عنده مضارع بسيط او مضارع تام، الرابط ما يجيش بعده future خالص خالص، هنا مضارع بسيط يبقى مصدر، لو مضارع تام يبقى have وتصريف ثالث مع you. by the time بحلول الوقت the sun sets this evening the marathon runners العدائين بتوع الماراثون more than اكتر من 42 كيلو فهيكونوا جريوا. المصدر قال اصلا by the time لما تجي لك كرابط اعرف ان الجمله الثانيه في الاغلب مستقبل تام، مستقبل تام يعني ولها في تصريف ثالث، هيكونوا جريوا بس مش هيكونوا بيجروا 42 كيلو، هيكونوا جريوا خلاص 42 كيلو. هنا بيقول لي at this time next Monday يعني في الوقت ده الاثنين الجاي I my final university exam انا اختبار الجامعه النهائي، لذلك انا هكون بحتفل celebrating with my friends مع اصدقائي in the evening بالليل. ففي الوقت ده الاثنين الجاي انا هكون باخد اخر امتحان في الجامعه، ده مستقبل مستمر على فكره، حدد لي وقت في المستقبل، ففي الوقت ده هكون على فكره تنفع مستقبل تام برضه عشان تكون فاهم، بس احنا هنوديها اكتر هنا في الاستمرار، انما تنفع مستقبل تام لان ممكن اقول في الوقت ده في المستقبل انا هكون اخدت الاختبار، بس هو بيقول لي هكون بحتفل بالليل، فهنعتبر ان في الوقت ده هو كان مستمر في اخذ الايه؟ في اخذ الاختبار. فمعنى القصه ان ده مستقبل مستمر، حدث سوف يكون مستمرا في وقت ما في المستقبل. طب المستقبل المستمر تكون ايه؟ قال لي will be verb ing اهو، ف will be taking the company's financial report التقرير المالي بتاع الشركه by the board of directors before the shareholders meeting starts tomorrow. والتقرير ده هيراجع ولا هيكون يتراجع؟ هيكون يتراجع، هيكون يتراجع يا مستر، يبقى مستقبل تام بس مستقبل تام باسيف. التقرير المالي بتاع الشركه هيكون يتراجع، ما هي ريفيو يراجع، هيكون يتراجع، هو مش مستقبل تام بس، انا عرفت ان التقرير ما ينفعش يراجع، فالجمله دي باسيف، مستقبل تام باسيف، فالباسيف بتاعي في المستقبل التام will have been تصريف ثالث اهو. by the time we get to the cinema بحلول الوقت اللي احنا هنوصل السينما I'm worried انا قلقان ان the movie الفيلم we really احنا حقا should have left the house earlier حقا ينبغي ان احنا نغادر المنزل مبكرا. بحلول الوقت اللي احنا هنوصل السينما انا قلقان ان الفيلم يكون بدأ، فيكون بدأ مستقبل تاني، يبقى يكون بدأ will have started، بس يكون بدأ وخلصنا. واخيرا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. اشوفكم يا رب دايما احسن ناس واشوفكم على خير. ربنا يعلم، ربنا يعلم احنا في فتره عامله ازاي، ربنا يعلم احنا مضغوطين ازاي، سواء في مراجعات ثالثه ثانوي عاملين لهم شغل ما اتعملش في مصر، سواء في الاعداد والتجهيز والتصوير لمراجعاتكم عاملين شغل ما حصلش في مصر، كان مستحيل، كان مستحيل والله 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 كان مستحيل ان احنا نصور لكم مراجعه، وما كانت في الحسبان ولو هتحسبها ورقه وقلم مستحيل ان احنا نصور حاجه لمراجعات شهر ابريل. ولكن انا زي ما قلت لك انا في ظهرك، ولازم ساعه ما احسك انت محتاجني اكون في ظهرك على طول. اشوفكم يا رب دايما احسن ناس واشوفكم على خير. لازم يا حب تطمني ان شاء الله ما تطلع من امتحانك، وارجو ان احنا نكون غطينا كل النقاط ان شاء الله اللي انت عايزها. اشوفكم يا رب دايما احسن ناس، ان احسننا فمن الله وان اسانا فمن الشيطان. اشوفكم على خير، سلام.